يقدر رسمه يطلع. ظالم قوم من هسه. اكو نكته، تعرف هذول المظلين اللي ينزلون من الطياره، فعندهم دوره، يعني تعرف انت، يعني كل شهر او كل اسبوعين. فهذا واحد ضايج، فقال له: ايش فيك ضايج؟ قال له: والله والدتي حلمت بي حلم مو زين. قال له: معود، شو لك بهالكلاوات؟ شو هاك هاي مالتها تنفتح، هاك اياها، خلينا نبدل. فهذا من بدل نزل، هاي فتحت الحلمانه اللي والدته انفتحت، من بدل مال صاحبه ذاك لا ما انفتحت. قال له: احترقت مالتك ذا الحلم. اخويا يا قلت. هاي ورا ما مات. هاي من خطفه بعد مال، يمكن طاح ما اعرف. يا قلت يجري شعر مو ماي، وصرت انت اوزانه وقوافيه. شما نكتب عن الوطن والناس ما تقدر تغير العايش البيه. العراق البيه قبر ابو الحسنين وغيرة العباس على هالبيت الهاشمية. هذا تتشايت منه زلم لا باس، عد كلمتهم وصافية النية. من صرخ شعلان ابو تشون كلها بندته وقالوا لها علي. ويا تاريخ الظوالم تشين ابن حكيم، لأن سووا فعل أو ثورة دينية. مو كل من يسولف هذه ثورتنا، ترى مو كل من يسولف هذه ثورتنا. لا ما تلوق إلا لراعيها والباقي حرامية. واليوم طبعا عشان الغربيين، طبعا هذا الغربيين. والنعم من العبس. راس عمي. واليوم الذبح صاير بالعراق، فزوا يا عشائرنا وتحرك شويه. يظل اسمك يا ابو تشاد موجود مسجل التاريخ، او ثورتك ترى عراقيه. حق نفتخر بعمام بال20، حق نفتخر بعمام بال20. ترى ثاروا على جيش البريطانية، ترى ثاروا على جيش البريطانية. اشتعلت من مضيف بن حرشان سبع ازلام، لا 10 ولا 100. اشتعلت من مضيف بن حرشان لا سبعة، اشتعلت من مضيف بن حرشان سبع ازلام، لا 10 ولا 100. وعدها العشائر البخت موجود، لا يضعف عزمها والقادة احكيمية. لا يضعف عزمها والقادة احكيمية. احسنت. ولا زال احسنت. ولا زال مشينا بحب علي احنا، ولا زال مشينا بحب علي احنا، ولا زال وظل طول العمر خادم ما زل، ولا زال وهو مذهب الثابت، ولا زال حضرنا يا علم هاي المسيح. يقولون دائما عمر هو البطل، وهو يعني الايات تنزل اليه. اقول علي، علي بالعلم من نتعلم، علي بالعلم من نتعلم، وياه الاصل يا عمية تعلم. تعلموا ربي فضل عليكم معلم، وباكر بالحشر حيدر اليه. احسنت. خلاها جثر، خلاها جثر حيدر علينا، خلاها جثر حيدر علينا. 3 ايام ما غايب علينا، ومنه القتل مرحب علينا، ونعم منا بسبع الغابريه. احسنت والله عليك. رحم الله والديكم. هواي افعال، هواي افعال ابو الحسنين ما تنقاس، هواي افعال ابو الحسنين ما تنقاس. شرد جيوش الكفر وشاهد الناس على راعي المرجله وصاحب النوماس. ها مولانا يا تنشد حيدر، مولانا تنشد حيدر، مولانا تنشد حيدر، مولانا تنشد حيدر. احسنت احسنت. الله عليك. تام السيدة زينب عليه السلام. نفرح يا علي، نفرح يا علي بمولدك، بس ننخاك مو جيش الكفر. مهدد ينبشوها، نبشوا الصحابة اللي كانوا وياك، ونخاف على زينب والله يهدموها. ان شاء الله نفرح يا علي بمولدك بس ننخاك، مو جيش الكفر مهدد ينبشوها، نبشوا الصحابة اللي كانوا وياك، ونخاف على زينب والله يهدموها. احسنت. هاي افعالهم بالسقيفه صار، هاي افعالهم بالسقيفه صار، يغدرونك علي وهم بعد يسبوها. هند خلفت هواية من الاشرار، وجيش الزبالة ترى ما يخلوها، الحقد بيهم يا حيدر من هذاك اليوم، لان شيعه علي كلها يذبحوها. بس وحقك يا علي ابدا ما تصير، عندها الكفيل بجفوف الشام يطويها، ترى الغيرة منك يا علي الكرار، والمهدي المنتظر والله يحميها، المهدي المنتظر والله يحميها. السلام عليكم.